نجمة تيفي، قريبة منكم، مضوية في عيونكم. واش كتفرج بعدا؟ كنتفرج في التفاهة. السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا في امان الله وحفظه بالصحه والسلامه والعافيه. وباش ما تمنيتوا، موضوعنا اليوم هو البوز اللي داير في المغرب. خرجنا للشارع نسولوا الناس الراي ديالكم، وشكون اللي كتبعوا، واش هادشي مزيان يتبعوه ولادكم ولا لا. بقاو معنا ما تمشيوش. السلام عليكم، كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ كلشي صحتك لاباس؟ هاني الامور. الحمد لله. باغي نسولك، مرحبا. اش بان لك في البوز اللي داير هاد الايامات؟ والو، بنادم ما عنده ما يدار، تفاهه في الصباح تفاهه في العشيه، هادشي اللي كاين. وهاد الناس شي كيتخاصم مع شي على لا شي. لا والو، شي تيستاهل شي ما تيستاهلش، ولا حول نظرك هذا هو البوز اللي خصو يكون في المغرب؟ لا حول ولا قوه الا بالله. صح، لا في نظرك واش هذا هو البوز اللي خصو يكون في المغرب؟ ماشي هذا هو البوز اللي غيكون في المغرب. كاين شي حاجه ديال المعقول، مرحبا، ما كايناش يسكتوا. اذا انت من المتتبعين ديال السوشيال ميديا، شكون كتفرج فيها بزاف؟ اش نقول لك؟ خليني ساكت. علاش خليني ساكت؟ علاش خليني ساكت؟ خليني ساكت. انا اللي داز تفاهه في الصباح تفاهه في العشيه، والله ما ولكن في نظرك غتيطلعوا مع الفلوس ياك؟ تفلوس اليوم هو ماشي لينا حنا. اذا شكون اللي مساهم في هذه القضيه هذه؟ وهما اللي مساهمين، والشعب اللي تيدير الجيم وتيدير ابوندي وتيدير بارطاجي. وانت في نظرك واش المواقع التعليميه مقارنه مع هذه المواقع تاع البوز، شكون اللي كاين الفرق انت في نظرك؟ اش بان لك؟ واش بالك ما بان لي فرق هنا؟ ما نكذبش عليك. عادي. ولدك تبغي يتفرج في هذا الشيء؟ لا، انا اصلا تنشوفهم تندير سينيالي. السينيالي صافي، السلام عليكم. انت ما كاين سينيالي. سينيالي اش بغيت نشوف؟ واحد تيبغي وحده ولا 40 مليون من المصداق. اش من 40 مليون الله يهديك. علاش؟ هو 40 كاع ما سبق هو. وطلع باع حتى على قبلها. وهي ما الثالثه 50. شكرا. ما خفتيش تضرب شي بوطو شي حاجه وغادي تشوف التليفون؟ لا خويا، فاش كتفرج؟ كنتفرج في هاد الكومبا ديال الملوله وداك النظام وداك الشيء. كومبا كاع؟ وي داك الشيء كيبارطيجيو الدراري. دابا انت تيبان لك هادشي بوز ياك؟ لا كيبغيو داك الشيء، غير الدراري كيبغيو يديروا غير البوز صافي. بيناتهم بيناتهم باين كنا بغيت تخاصموا صاحبي كيتفقوا على داك الشيء. 40 مليون. داك الشيء غير تفاهه اخويا، لا علاقه. ما علاقه؟ لا علاقه داك الشيء. اش اللي كيعجبك انت في السوشيال ميديا؟ شي حاجه بحال داك الشيء اللي كيدير الملولي كيبين وانت بحال قلتي لي اللي ما عجبكش. لا داك الشيء اللي كيديروا هو داك الشيء ديال بغاو يديروا غير البوز. مزيان يوري للدراري، اش كيوريهم؟ يديروا الرياضه داك الشيء، علمهم كيفاش يترينيو. الرياضه اللي كيوريه هو الرياضه؟ الرياضه هذيك؟ ولا ماشي يتخاصموا على ودو على 40 مليون ولا داك الشيء. خصهم ما يديروش داك الشيء، يديروا كومبا قانونيه بالقوانين ديالها، ماشي شي جبر بحر. لا علاقه داك الشيء. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. فين غادي؟ واحد. فين غادي؟ غادي اخويا بين تسمي شويه الهواء. الهواء؟ هواء الطبيعه. الطبيعه اللي قال هذا. اش بالك في البوز اللي دار هاد الايامات؟ هو زعما دابا نهضروا اون جينيرال. البوز اون جينيرال. واخويا حمضوها شي شويه، تيبان لي هذاك الشي بنات يحمض عندهم، وما تيبان لي بنادم حتى المراهقين اللي طالعين دابا ماشي في صالحهم هذا الشيء. في نظرك هاد البوز في المجتمع ديالنا في هاد الظرفيه هادي؟ في هاد التفاهه؟ التفاهه انت قلتيها براسك، يعني واش بين فيها؟ دابا انت قلتي واحد الكلمه واحد التويشيه اللي انت جاوبتي راسك براسك. انا عندي راي. انا رايي حتى هو راه تفاهه حاجه طبيعيه باش نشجعنا المجتمع على هذا الشيء هذا. كتدخل مره في النهار السوشيال ميديا؟ هي تلعب بارتيستي، انا وحق الله شي دخلت السوشيال ميديا نلعب بارتيستي. بالاخر شحال من الاخر بتا رجلي دابا نتفلاو على بعضياتنا، نتبع الدحيح. عجبني هذاك السيد دابا راه كملت الحلقات ديالو. واش انت ما عندك من تتقابل السوشيال ميديا؟ ماشي دافع الدحيح عاوتاني دابا تهضروا دابا. انا هي قلت لك، انا ما هضرتلكش على المحتوى ديال هذاك السيد اللي متبع انت. انا قلت لك واش هذا الشيء كتضيع فيه وقتك ولا لا؟ ما تنضيعش فيه وقتي، حيت نكتسب شي حاجه جديده عاوتاني، شي لعبه اللي ما عرفتهاش انا، فهمتي؟ كتدخل راسك. اي ما متفاهم، ما عندنا ما نديرو بها بحال دابا هادشي اللي ولا دابا بزاف الملولي فيهم بما فيهم هذيك خيتي الاخرى حتى هي، وهذاك خونا الاخر ما بقيت نسمي كاع ما حافظ سميتو. المهم تنشوف هاد التويشات بحال هكا بارازار تنكون تنطلع. واش هذا كيسترزقوا على ظهر عباد الله في ليجام؟ ما بانتكش هاد القضيه؟ وراه حاجه بيان سيغ هي هادي، ماشي راه ردوها
عمل مزيان هكاك ياك مو مزيان ليهم ياك ولكن ما مزيانش للشعب. المجتمع اللي داير به ما مزيانش هما مزيان تقلب على الفلوس ولكن ماشي بهذيك الطريقه باش تسخر واحد عقله لا وتطيح كرامتك. لا بزاف اصاحبي كاع وعق الله الا خيبه التعويده ما نرضاش. واش في راسك راه كنذبح هنايا وتحت ما تسوق اليوم؟ ولاد مراكش ما تسوقوش البنادم اش ولاد مراكش واعرين عاقل بتاجلين وعق الله والله من الاخر الله يخلي المهم الله واحد من العصر نسولوه الرأي ديالو. السلام عليكم. كاين شي عصير بارد كلشي كاين اخويا كي داير لاباس عليك؟ مرحبا ما كاين البرود. السلام عليكم. باغي نسولك اش بالك في التفاهه تاع هاد الايام؟ السلام عليكم ورحمه الله بعدا. اخويا الصراحه راه التفاهه كيتفلوا علينا هذوك الناس. قد ما كندخلوا اخويا الفيسبوك ولا ندخلوا اليوتيوب تلقاهم طالعين مولي في الطوندوس 50 مليون 40 مليون 13 مليون وما كيديروا حتى شي حاجه كيتفلوا علينا. هشام المليون اليوم يبغي يلعب الدريكو تيضحك علينا غدا كنلقاو لعب واحد الحمق واحد ذاك نزار السيسي كيحمق والله الا قسما بالله الا حمق. كيفاش حمق؟ واحد غادي يقول لك حدا قال لها انا ضربت لك هشام وهو هشام شدو لا اش بغا هشام نضرب هذاك ما السيسي ضرب كيتفلى وسط البحر. السيد راه كيحماق على الدريه. هو تيحماق عليها تيقول لي انا راه نبيع لك كبده ما تبيعش ما يبيع كاع كيتفلوا علينا اخويا الصراحه. واش اش بالك انت في هاد الظرفيه مزيان؟ وهاد الظرفيه الشكل ما مزيانش اخويا كيتفلوا علينا صراحه راه كيتفلوا على ولاد الشعب. عباد الله متبعه التفاهه هادي وتيديروا جيم وكومونتير عباد الله غاديه في الهاويه وتبع هاد الناس هادو. ونلوم على من؟ ونلوم على السلطات المحليه اللي منهم. خدموا السلطه المحليه. وكتقولي له ترجع هادشي المواطن اللي كترجع. المواطن المشكل من المواطنين هما اللي كيتبعوه هما كيشجعوه. راه كتشوف دابا هادشي دابا فهمني نوصل لك دابا هما كيساندوا بعضياتهم دابا هما دوك لي صحاب فهمتي. فيلم بيناتهم. بدا فيلم بيناتهم السيسي هذاك نزار ولا هذاك نادى حسك هذوك عاملين بيناتهم. شوف اش جاب السيسي الهضره؟ ماشي السيسي نادى حسي هكاك هذاك نادى حسي راه كتغادي مع السيسي. دابا هذوك عاملين اصحاب بعضياتهم فهمتي تيكون شي واحد فيهم ما باينش تيبغيو يطلعوا تيختاروا شي قصه باش يطلعوا هذاك صاحبهم. وانت في نظرك هادشي مزيان للوليدات من هنا لقدام؟ اخويا هذوك كيتفلوا على وليدات ما هادشي ما مزيانش للدراري الصراحه. هادشي تحريض ياك تحريض للشباب واحد يشوف كيكبروا الصغير واحد يقول لهم ضربوه واحد يحب بنت بس باش ما خصو باش هذا. دابا انا كنشوف انا داك كيضرب قلت انا خصني نديروا ليه واعر باش انا نخمج زاني شي واحد باش نشد على بحال هذا حسي. هي زوينه تبارك الله صراحه ولكن هذاك حميق هذاك حميق ما يستاهلش هذاك حميق. سلامت ياك انت مجوج انا ما عندي ما ندير بها. الله يخليك. امين مدام امين. بغيت نسولك واش شحال مره كتدخل نهار في السوشيال ميديا؟ ديما كندخلش السوشيال ميديا ما عندك ما يدار؟ ما كاين ما يدار كاين مشيت كنسالي من لاصال كنبقى الفيسبوك واليوتيوب هما اللي كنهضر لاصال شويه راه ديما كنتحرك. كاينه اللمسه كاينه اللمسه كاينه مخبيه شنو مخبي تحت الحوايج. يلا طلع. السلام عليكم مرحبا. السلام عليكم. كاس كي دايرين؟ اخويا والله الا بخير لاباس عليكم؟ حاج المدرسه؟ اخويا شنو؟ حاج المدرسه؟ لا شكرا. فاشل كي جاك مع هاد البوز اللي كاين هاد الايامات دابا؟ انت من بعدا ما نقولوش السميات. انت هاد الطايرات البوز واش هي زينه في المجتمع ديالنا ولا لا؟ هي زينه من واحد الناحيه وواحد الناحيه خايبه. بحالاش؟ يعني تجي ديك اللعبه تاع شقو لا يعني كيفاش بنقولها لك يعني خذ راحتك. لا ما نشرحها لك دابا عاد قلت لك بالمراكشه ما حاجه تفهم انت ساخنين نفكر فيها باش نشرحها لك. قول هنا اخويا هاد البوز هذا تنقول لك انا تيجيني بنادم اخويا في عقله عارف فهمتيني ميكا خاويه وصافي تيتفرج في تفاهه في والو اخويا ما نكذبش عليك. شكون اللي ميكا خاويه؟ اخويا البيبليك اللي اش بنقول لك البيبليك اللي مطلع دوك بنادم تيقول شوف خونا تعقل مسائل 2 دراهم اخويا 40 مليون واخا تكون اخو 80 مليون 40 مليون في الصداقه اخويا واش تتخرج دير اخويا. في راسك واحد القضيه فاصكم شي جاو البحر مراكش تحت ما استقبلوهم. اخويا اش بنقول لك اخو راه مراكشين حنا راه هكا دايرين اخو كاع اللي يستقبلونا اخو راه حنا راه بنفسنا. يستقبلوك انت ولا هما؟ اخويا اش بيستقبلوني انا؟ هما اللي دايرين البوز دابا هما اللي دايرين البوز يستقبلوني انا. لا جاو هنا لمراكش ما استقبلوهمش الناس ما تسوقوش. اخويا والله ما انت دايز والله ما نشوف فيه. وشكون اللي كتبع انت في السوشيال ميديا؟ اخويا في السوشيال ميديا اش بغي نقول لك شكون القدوه ديالك؟ اخويا انا القدوه تاعي هو با ما نكذبش عليك الله يحفظك ليا. لا كاين دابا انتم لي فان تاع شي دابا ممثلين في السوشيال ميديا. السوشيال ميديا بالضبط نقول لك اخويا انا في السوشيال ميديا في انستغرام بالضبط انت كاين دابا مزيان نقول لك انا اللي داير لهم فولو في انستغرام عندك ام سي ماغريغور زيد ريان غارسيا
بوكسور هذا عالمي راه معروف. اش نقول لك داير فولو الوالد تا هو في انستغرام. انا الوالد عندك في انستغرام؟ جاي الوالد في انستغرام وفيسبوك وواتساب تويتر كلشي. دابا انت ماشي من داك اللي تيحيد با وامه مسطوق من الفيسبوك. لا داك الشيء اخويا عاش في ايات ضروري اخويا هذوك اللي يحطوا داك الشيء الليك. اش بغي نقول لك يلا شوف انا عندي لا فامي كامله في الفيسبوك في انستغرام. قول نرجعوا لك شوف فكرتي فاش هو مسمعنا خليك تفكر تقول اي فاش سميت في دوك خوتنا شكون خوتنا دوك اللي يلبس حتى تشني مونيكات وحق الرب حشومه حشومه. لا داك الشيء اصاحبي تيجي اصاحبي تمثيل تيشنو خويا تمثيل اخوانا خداين هو باش يتشهروا باش يربحوا الفلوس على دري المواطن. والله ما ندير لهم بالرب تصينيالي ما صانيش انا تنشوف داك الشيء تنبقى عليه الضحك وتنهبط في حالي. شحال كتدخل مره في السوشيال ميديا في النهار؟ انا تلقاني تقريبا لا تنصلي انا بعدا شوف تنصلا تندخل تنتفرج واحد القسمين تيبان لي هادوك تهربوا عليا تنخرج في حالي وهذا ندخل صورة الواتساب تيبان لي هذاك تيقول لها انا نبيعك كبتي ولا ما تكليوتي على قبل تقول 40 مليون وتبيع انت حتى جوج وتبيع انت انا والله ما نبيع لمي نبيع لها هذوك والله ما نبيع لهم ساعة الدريه بعدا والله ما نبيع لها شي حاجه بالرب تكون ما انت المسك والله ما نبيع لها بالرب. بلاتي واحد القضيه لا ذكر القضيه اللي قلت لي تاع سميتو قلت لي لا دابا شنو هي؟ عاد بلا مش الراجل والله الا نسيتها كاع بالله. خذ راحتك شويه هذيك لقيتها اللي قلت لي ما نبيعش الكلوه لا اي ما تبيعش الكلوه اخو على امو نبيع على امي على امك وانت على تبيعها الوالدين اخويا الوالد والوالده وخويا والخوادريات شو هادو يستاهلوا هذا الشيء. واش ولادك تخليهم يتفرجوا في هذا التفاهه ولادي ايوا بعدا من هنا لقدام جرى بعدا مستقبلنا هو اللي ولاد نشوفوا ليلاد تفرج في هذا التفاهه ايوا بعدا راه من هنا لقدام علاش بيكون هذا الشيء ما تكون شي حاجه احسن من هذا الشيء ولكن ما نكذبش عليك انا ولادي ولا ولدتهم ان شاء الله راه بتربيهم تربيه حسنه بغيت توريهم الزين الخايب. السوشيال ميديا داك الشيء بغيت توريهم هي شي حاجه تكون مفيده فهمتيني بيقرا بيدير شي حاجه في حياته هي مرحبا ولكن باش يتفلى على راسو ويضحك هذا الشيء راه والو ما دايمش. وكلامك لهادو اخويا سيروا بيعوا اللبن فوتوا لكم هذا الشيء وحق الرب اخو راه عيقتو واش اخو 2 دراهم طاحت لك في الماء ودرتي لنا الشيء الاخر قال لك بن دبز ماريكو اش ومن البلبله كله كاع ما كاين واش دابا انت بغيتي دبز ماريكو فيه 187 كيلو ولا شحال فيه بغيتي صدفك بغيتي تطير وحق رب تطير ولا كاين اخويا يوسف والله الا كاين يلا ورا على شي ميزان ديروا لايك وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم وما تنساوش تابوناو في لاشين وفعلوا الجرس باش توصلوا باخر المستجدات. تابعونا كذلك على صفحتنا على الفيسبوك والانستغرام.